حبايبي الحلوين، شلونكم؟ هسه جيت من الشغل طبعا، وخلي اشوف ام سيف ايش حاطت لي اكل، اريد اشوف. طبعا هذا الله، خليني اشوف اذوقه. هذا شنو مسويته؟ تمن بالبهارات. ويلي اويلي. طيب. اويلي على ام سيف شلون تسوي اكل طيب. هذا شنو؟ steak؟ roast beef. roast beef. والطرشي والزلاطة. هسه خلينا نذوق ال roast beef. طبعا انا جاي من الشغل تعبان، اكل من الجدر على طول، هاي متعود كل ما ادخل من باب البيت قبل على الجدوره. بس حتى يذوقه. ايه تفرح مو؟ ايه نفرح طرشي. هلا. وزلاطة. ما تقدر تحكي. يلا. طيب. ايه بس يا معودة، بس راح اروح اقعد على اكل كل الزين. okay حبايبي، راح اروح اقعد اكل، ما اقدر، هاي شوية شوية ما تفيد الا اضرب بالعشرة. okay حبايبي، اشوفكم، اقطع.